السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو والمعلومة القصيرة لهذا اليوم وموضوعنا بيتكلم عن تضخم اللحمية الأنفية عند الأطفال. ولكن قبل ما ندخل في الموضوع أتمنى الدعاء لأهل فلسطين وأهل غزة أن يزيح هذه الغمة عنا إن شاء الله، وأن ينصرنا على الأمريكان واليهود إن شاء الله. نرجع لموضوعنا، هو موضوعنا عن التضخم الناميات الأنفية عند الأطفال، أو ما يسمى اللحمية عند الأطفال، أو ما هي الأعراض اللحمية عند الأطفال. إن الأطفال المصابون بتضخم الناميات الأنفية أو اللحمية قد يعانون من الأعراض التالية: 1. مواجهة أو صعوبة في التنفس من خلال الأنف، التنفس عن طريق الفم، وهذا يؤدي إلى جفاف الشفاه والفم، التحدث كما أن فتحة الأنف مغلقة، التنفس بصوت عال، رائحة الفم بتكون كريهة، والشخير. التوقف عن التنفس لبضع ثوان أثناء النوم المعروف باسم انقطاع النفس الانسدادي النومي، وهذا مما يؤدي إلى اضطراب النوم. هذه طبعا أحد مضاعفات نمو أو تضخم اللحمية الأنفية، وهذا بدوره بأثر أو ممكن يسبب مشاكل في التعلم والسلوك والنمو والقلب، وفي بعض الأحيان التبول اللا إرادي. من أحد مضاعفات تضخم اللحمية الإصابة بالعدوى بشكل متكرر أو مزمن، أي طويل الأمد في الأنف، أو الجيوب الأنفية. أيضا من مضاعفات تضخم اللحمية عند الأطفال التهاب في الأذن وسوائل الأذن الوسطى وفقدان السمع. تكلمنا عن أعراض التهاب أو تضخم الناميات الأنفية أو اللحمية عند الأطفال، وتكلمنا أيضا عن المضاعفات. أما علاج تضخم الناميات الأنفية بيعتمد العلاج على سبب المشكلة وتضخم اللحمية. إذا كان ممكن تكون حساسية ممكن تكون نعطيها علاج وبتروح بسرعة، أما إذا كان متضخمة ومسكرة في تحتي الأنف فهذا لازم المريض يلجأ إلى عملية استئصال اللحمية أو الناميات الأنفية عن طريق عملية جراحية بسيطة. عشان هيك أنا بنصح كل أم عندها الأعراض هذه اللي ذكرناها في هذا الفيديو أن تتوجه إلى طبيب أخصائي أنف وأذن وحنجرة، حتى بدوره يقوم بالتشخيص الصحيح والمناسب والعلاج. أتمنى أن تكونوا استفدتم من هذه المعلومة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.